السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي أسماء كروشي. نتمنى إن شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيت نوريكم كيفاش نديروا هاد النابون. كيما راكم تشوفوا في الصورة رايحين نحتاجوا خيط تاع الكروشي رقم 16، نحتاجوا كروشي رقم 18 يعني 0.70 ولا 0.90، المهم يكون رقيق. نحتاجوا مقص. نبداو على بركة الله. نبداو اولا بعقدة البداية. نديرو سلسلة تاع 6 غرز، 1 2 3 4 5 6. دوكا رايحين نوليو الغرزة الأولى اللي درناها هادية نغلقو فيها بمنزلقة، ندخلو الكروشي فيها ونسحبوه مرة واحدة. هكا تشكلت عندنا هاد الدائرة. دوكا رايحين نديرو الدور الأول، رايحين نرتفعو ب3 غرز، 1 2 3، وهاد 3 غرز رايحين يعتبروا أول عمود. وداخل هاد الدائرة رايحين نزيدو نديرو 15 عمود بلفة، يعني يولو عندنا 16 عمود بلفة. هنا كملت درت 16 عمود بلفة. رايحة نغلق في هادوك سلاسل الارتفاع، نحسب 1 2 3، نغلق في الثالثة ندير منزلقة. يعني ندخلو الخيط في الغرزة الثالثة ونسحبوه مرة واحدة. هكا نكونو كملنا الدور الأول. الدور الثاني رايحين نرتفعو ب3 غرز اللي يعتبروا دايما عمود الأول. دوكا رايحين نديرو بين كل عمود وعمود نرتفعو بسلسلة بغرزتين، يعني هنا ارتفعت ب5. دوكا نروح للعمود الموالي. احنا خدمنا فوق العمود السلاسل اللي درناهم من قبل. دوكا ننتقلوا لهذا الفراغ، يعني في كل فراغ، يعني فوق كل عمود من الأعمدة اللي درناهم سابقا رايحين نديرو عمود، وبيناتهم نديرو سلسلتين. ندخل في الغرزة الموالية ندير عمود بلفة، نرتفع بغرزتين، 1 2، ونروح للغرزة الموالية ندير عمود بلفة. رايحة نكمل كامل الغرز بنفس الطريقة حتى نكمل نوصل للآخر. بعد كي كملت درت 2 سلسلتين وغلقت كيما درنا سابقا في الغرزة الثالثة من سلاسل الارتفاع، درت منزلقة. دوكا هنا رحت الفارغ الاول اللي قابلني درت منزلقة وارتفعت منه ب3 غرز، هذا العمود الاول. وداخل نفس الفارغ رايحين نزيد ندير 2 عمود بلفة، هذا العمود الثاني وهذا العمود الثالث، ونرتفع بغرزة واحدة بين كل 3 أعمدة. هذه غرزة واحدة. دوكا ننتقل للفراغ الموالي ندير فيه 3 عمود بلفة، العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث. نرتفع بغرزة وننتقل للفراغ الموالي ونكمل بنفس الطريقة في كامل الفراغات. بعد ما كملت نكمل الفراغ الأخير ندير فيه 3 أعمدة. ما ننساوش نرتفعوا بغرزة واحدة ونغلقوا
في السلاسل الارتفاع في الغرزة الثالثة نديرو منزلقة. هكا كملنا الدور الثالث. الدور الرابع رايحين نرتفعو، ما نرتفعوش هكا. في الدور الرابع هي نديرو منزلقة في 3 أعمدة هادوك حتى نوصلو للفراغ ولا نولو للور كيما راكم تشوفوا. هنا درت غرزة حشو للوراء وارتفعت بغرزتين، هكا عندنا عمود في الفراغ. دوكا نرتفعو بوحدة 2 3 4 5 ونروحو الفراغ الموالي نديرو عمود بلفة. يعني هنايا الدور الرابع في كل فراغ من هادوك الفراغات نديرو عمود بلفة وبيناتهم نرتفعو ب5 غرز. 1 2 3 4 5 نروح للفراغ ندير عمود بلفة. نكمل كامل الدور بنفس الطريقة، 5 أعمدة 5 سلاسل عمود. عفوا هكا راني كملت الدور، درت في الفراغ الأخير عمود. دوك رايحة نرتفع ب5 غرز ونروح نحسبو هذاك الغرزة حشو اللي درناها الأولى، الغرزة الثانية، الثالثة ندخلو فيها ونديرو منزلقة. هكا كملنا الدور الرابع. الدور الخامس رايحين نرتفعو دوكا ب3 غرز هادو عمود، ونزيدو نرتفعو ب3 غرز اللي راح نديروهم بين كل عمود وعمود. وعندنا عمود نديروه في الفراغ وعمود فوق كل عمود كما رايحين تشاهدوا معايا. نرتفعو ب3 غرز، نروحو للفراغ نديرو عمود بلفة، نزيدو نرتفعو ب3 غرز ونروحو فوق العمود الموالي نديرو عمود بلفة، نرتفعو ب3 غرز ثاني. عفوا نعاودها. نرتفعو ب3 غرز، نروحو للفراغ نديرو عمود بلفة، نزيد نرتفع ب3 غرز وندير عمود فوق فوق العمود الموالي. نكملو بنفس الطريقة كامل الدور. هنا لحقنا لنهاية الدور، رايحة نرتفع ب3 غرز، ندير عمود في الفراغ الأخير، نرتفع ب3 غرز ونروح لهادوك الأعمدة الغرز السلاسل اللي درناهم في الثالثة نغلقو دايما بمنزلقة. كملنا الدور الخامس. الدور السادس رايحة نرتفع 3 غرز، 1 2 3 هذا عمود الأول، وفي نفس المكان رايحة نزيد ندير عمود واحد آخر بلفة. يعني فوق العمود السابق درنا 2 عمود بلفة. نرتفعو بغرزتين ونروحو للعمود فوق العمود الموالي نديرو 2 عمود بلفة في نفس الغرزة، العمود الأول وهذا العمود الثاني. الدور هذا يعني كل عمود راح نديرو فوقه عمودين وبيناتهم راح نديرو غرزتين، العمود الأول هذا العمود الثاني في نفس المكان نرتفع غرزتين، ننتقل للعمود الموالي نديرو فوقه عمودين. نكملو كامل الدور. هنا لحقنا لنهاية الدور، درت 2 عمود في العمود الأخير، نرتفع بغرزتين ونروح لسلاسل الارتفاع
3 اللي درناهم ندخلو في الثالثة ونغلقو بمنزلقة. كملنا الدور الخامس. دوكا الدور السادس نرتفعو ب3 غرز العمود الاول، وفي العمود السابق الثاني اللي درناه نزيدو نديرو فوقو عمود بلا فون، يعني فوق كل عمود بلا فون، وفي هادوك الفراغات اللي عندنا رايحين نديرو 2 عمود بلا فون. كيما راكم تشاهدوا دوك في الفراغ ندير العمود الاول، العمود الثاني، دوك نروح لهادوك الاعمده 2 ندير فوق كل واحد عمود بلا فون. لحقنا لنهاية الدور هدايا، رايحين نكمل العمودين اللي بقاو لي، ندير فوق كل عمود عمود، وفي الفراغ ندير 2 عمود بلا فون. دوكا نروحو لسلاسل الارتفاع. في الغرزة الثالثة راح نغلق بمنزلقة، وهكا نكونو كملنا الدور السابع. الدور الثامن نرتفع ب3 غرز، هذا عمود الاول. دوكا نزيدو نرتفعو ب5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هنايا ما نحسبوش هادو سلاسل وين ارتفعنا منهم، نحسبو الغرزة اللي بعدها الثانية الثالثة، وفي الرابعة ندخلو نديرو عمود بلا فون. نرتفعو ب5 غرز، 1 2 3 4 5. نحسبو، قلنا ما نحسبوش السلاسل وين درنا عمود، السلسلة اللي درنا فيها عمود، الغرزة اللي درنا فيها عمود نحسبو 1 2 3. في الرابعة ندخلو نديرو عمود بلا فون. نرتفعو ب5 غرز، نحسبو 1 2 3. في الرابعة ندخلو نديرو عمود، نكملو كامل الدور بنفس الطريقة. هنا لحقنا لنهاية الدور، بقاولنا 3 غرز، وفي الرابعة دايرين ديجا سلاسل ارتفاع. نزيد نرتفع ب5 غرز، نحسب 1 2 3 ونغلق في المنزلقة في الثالثة. هكا نكونو كملنا الدور الثامن، وهكا كملنا الجزء الاول. هنا نرتفع بغرزة باش نثبتو العمل، ونقطعو الخيط ونسحبوه باش ما تعاودش تنسل. هنا كملنا الجزء الاول، رايحين ننتقلوا الجزء الثاني. الجزء الثاني هذا رايحين نديرو المريوحات هادوما، ونوريكم كيفاش توصلوا كل وحده مع اللي موراها. نبداو على بركة الله. هنايا رايحين نديرو عقدة البداية، ونرتفعو ب8 غرز، نديرو سلسلة تاع 8 غرز. 3 4 5 6 كي كملنا درنا 8 غرز، رايحين لهادوك الفراغات ندخلو في اي فراغ، نجيبو الخيط من الوراء، ندخلو الكروشي في هادوك احد الفراغات، نسحبو الخيط ونديرو منزلقة باش نثبتوه. دوكا هنايا رايحين نرتفعو ب3 غرز، 1 2 3. نقلبو العمل. دوكا في هادوك السلاسل اللي درناهم نحسبو من النهاية تاعهم وين راهو الخيط، نحسبو
1 2 3 4 في الخامسة ندخلو نديرو عمود، ولا تحسبو من الأسفل تحسبو 3 غرز وفي الرابعة تدخلو 1 2 3 4 في الخامسة ندخل ندير عمود بلفة، نرتفع بغرزتين 1 2 نروح للغرزة الموالية ندير فيها العمود بلفة، نزيد نرتفع بغرزتين نكمل كامل هاد السلاسل، عندنا 5 نديرو عمود في كل غرزة وبيناتهم رايحين نطلعو بغرزتين، ندخل في الغرزة الثالثة ندير عمود بلفة، نرتفع بغرزتين نزيد ندخل في الغرزة الموالية عمود بلفة، نرتفع بغرزتين وندخل في الغرزة الأخيرة ندير عمود بلفة، الحين تحصلوا على هاد الشكل. دوكا رايحين نرتفعوا ب6 غرز 1 2 3 4 5 6 ونقلبوا العمل. دوكا هنا دايما في العمود الاول اللي راح يقابلنا نديرو عمود بلفة، انتبهوا مليح ونروح للعمود الاول، هذا هو العمود الاول رايحين ندخلو فوقه نديرو عمود بلفة. دوكا في هادوك الفراغات الفراغ الاول ماهوش يبان مليح مي لازم تنتبهوا هنا كي تكونوا تخدموا، هذا هو عندنا 4 فراغات، في كل هاد الفراغات رايحين نديرو 3 عمود بلفة وبيناتهم نديرو غرزة وحيدة، هذا العمود الاول نزيد العمود الثاني في نفس الفراغ والعمود الثالث في نفس الفراغ، ارتفعوا بغرزة وحيدة ننتقلوا للفراغ الموالي، ندير العمود الأول العمود الثاني والعمود الثالث، نرتفعوا بغرزة ننتقلوا للفراغ الموالي العمود الأول العمود الثاني والعمود الثالث، نرتفعوا بغرزة وحيدة والفراغ الأخير نديرو العمود الأول العمود الثاني والعمود الثالث، كملنا الدور هذا عندنا 4 مجموعات تاع 3 أعمدة وبيناتهم غرزة. دوكا هنا كي نكونوا رايحين نولوا للدائرة هذيك اللي خدمناها سابقا عفوا هنا ما نساوش العمود الأخير نديرو تاني فوقه عمود بلفة، قلت لكم في البداية تاع كل دور نبداو بعمود ونختموها بعمود. دوكا هنا كي نروحو نوصلوها في الدائرة اللي درناها سابقا دايما رايحين نرتفعوا ب3 غرز ندخلوا في الفراغ الموالي، هذا خلاص درنا فيه نروحوا الفراغ هذا ننتقلوا للفراغات الموالية نديروا 3 سلسلة 3 غرز نثبتوها بمنزلقة ونعاودو نرتفعوا ب3 غرز ونقلبوا العامل كيما رايحين تشوفوا معايا، نرتفع ب3 غرز نروح للفراغ الموالي نثبت منزلقة نعاود نرتفع ب3 غرز تشكل لنا حرف في، نقلبوا العامل كيما هنا قلت لكم نروح للعمود الاول اللي درناهم هذوك الاعمده ندخل في العمود الاول ندير فوقه عمود بلفة،
دوكا هنا راح نرتفع ب5 غرز، في هاد الفراغات ندير عمود بلفة بيناتهم 5 غرز، الغرزة الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة. نروح للفراغ الموالي وين درنا غرزة ارتفاع ندير عمود بلفة، نرتفع ب5 غرز، نروح للفراغ الموالي ندير عمود بلفة، نرتفع أيضا ب5 غرز، في الفراغ ندير عمود بلفة، بقاتلنا الأخيرة نرتفع ب5 غرز، نروح للعمود الأخير، هادوك سلاسل الارتفاع 6 اللي درناهم نخلوهم جانبا، نروحو للعمود الرابع الأخير نديرو عمود بلفة. دوكا هنايا سابقا درنا 6 سلاسل على الجانب، دوكا نرتفعو ب8 غرز باش ندورو نخدمو يعني نرجعو نكملو العمل ديالنا. الغرزة الثامنة نقلبو العمل، هنا دايما فوق العمود الاخر اللي درناه نروحو نديرو فوقو عمود بلفة، عمود بلفة. دوكا نرتفعو ب3 غرز كيما درنا في الدائرة سابقا، ندخلو في الفراغ نديرو عمود وفوق كل عمود نديرو عمود، وبيناتهم درنا سابقا غرزتين، دوكا هنا رايحين نديرو 3 باش ما تجيناش الخدمة مزيان. نرتفع ب3 غرز، ندير عمود بلفة في الفراغ، نزيد نرتفع ب3 غرز، 1 2 3، نروح للعمود ندير عمود بلفة، نرتفع ب3 غرز، في الفراغ ندير عمود بلفة، نرتفع 3 غرز، نروح للعمود فوقو ندير عمود بلفة، نكمل كامل الدور هكا. ما نساوش العمود الاخير هذا نديرو فوقو عمود بلفة، كملنا الدور. يبقى لنا 8 فراغات، وما نحسبوش هادوك غرز 8 اللي درناهم على الجانب. دوكا رايحين نوصلو في الدائرة هذيك كما قلت لكم 3 سلاسل نثبتوهم منزلقة في الفراغ الموالي، نعاودو نرتفعو ب3 سلاسل ونقلبو العمل. درت 3 سلاسل ندخل في الفراغ منزلقة نرتفع 3 غرز، نقلب العمل، نروح العمود الأول اللي كملنا به ندير فوقو عمود بلفة. دوكا هنايا نزيد ندير عمود واحد اخر في نفس الفراغ، نرتفعو ب3 غرز، 1 2 3، نروح للعمود الموالي كما درنا هنا سابقا تاني، غنعاودو نفس الخطوات. سابقا درنا 2 غرز بيناتهم، دوكا هنا نديرو 3، نزيد عمودين في نفس الفراغ فوق العمود السابق، نرتفعو ب3 غرز، 1 2 3، ننتقل للعمود الموالي ندير عمودين بلفة،
وصلنا للعمود الأخير، نديرو فوقو 2 عمود بلفة، وهادوك 8 سلاسل اللي درناهم على الجانب. دوكا هنا تاني رايحين نرتفعو ب8 غرز، 1 2 3 4 5 6 7 8. نقلبو العمل، دوكا نروحو لفوق العمودين الأخيرين اللي درناهم، نديرو عمود فوق كل عمود، العمود الأول وعمود فوق العمود الثاني. في الفراغات رايح نديرو 3 عمود بلفة، العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث. لحقنا العمودين نديرو عمود فوق كل عمود، العمود الأول، العمود الثاني، وفي الفراغ 3 عمود بلفة. هنا كملنا، دوكا رايحين نوصلو في الدائرة، نرتفعو 3 غرز، نروحو للفراغ الموالي اللي موصلناش فيه، نديرو منزلقة، نرتفعو ب3 غرز، نقلبو العمل، نروحو لآخر عمود درناه نديرو فوقو عمود بلفة، نرتفعو دوكا ب3 غرز، 1 2 3 4 5. عفوا هنايا رايحين نرتفعو ب3 غرز ماشي 5 غرز، ونحسب وين ارتفعنا ما نحسبوهاش، نحسبو موراها 1 غرزة وحدة 2، في الثالثة ندخلو نديرو عمود بلفة، نرتفعو 3 غرز، نحسبو الغرزة الموالية الثانية، يعني ما نحسبوش دايما وين ارتفعنا، اللي موراها نبداو نحسبو 1 2، في الثالثة ندخلو نديرو عمود بلفة ونرتفعو ب3 غرز. هنا لحقنا لنهاية الدور، بقاولنا عمودين يعني غرزتين. واش رايحين نديرو هنايا؟ رايحين نرتفعو بغرزتين، ماشي كيما كنا نديرو سابقا 3 غرز، نرتفع بغرزة الأولى والغرزة الثانية، ونروحو للعمود الثاني
نديرو يعني العمود الأخير نديرو فوقه عمود بلفة، نرتفعو بغرزتين، وحدة 2 ونقلبو العمل. دوكا هنايا الفراغ هذا الأول رايح نخليوه ما نديرو فيه والو، ننتقلو للفراغ الثاني، رايحة ندير العمود الأول، في نفس الفراغ نزيد ندير العمود الثاني والعمود الثالث. في العمود الثالث رايحين نزيدو نرتفعو ب3 غرز، نرتفع ب3 غرز، 1 2 3، نوليو العمود فوق العمود نديرو منزلقة هكا نشكلو غرزة بيكو، وفي نفس الفراغ نزيدو نديرو عمودين، العمود الأول الثاني، يعني هكا عندنا 5 أعمدة فوق العمود الثالث عندنا غرزة بيكو. تشكلت عندنا هاد البيتيلا. دوكا هنا راح نرتفع بغرزة، نروح للفراغ الموالي ماشي اللي درنا فيه البيتيلا اللي موراه، ندخل فيه وندير منزلقة ونرتفع بغرزة واحدة، نروحو للفراغ الموالي نكررو نفس الشيء، نديرو 3 عمود بلفة، العمود الأول الثاني العمود الثالث، نرتفعو ب3 غرز، نغلقو فوق العمود هذاك الثالث بمنزلقة نشكلو غرزة بيكو، عفوا قلتلكم نرتفعو ب3 غرز، 1 2 3، نولو فوق العمود الثالث نديرو منزلقة ونزيدو في نفس الفراغ 2 عمود بلفة. تشكلت عندنا البيتيلا الثانية. دوكا نرتفعو بغرزة نروحو للفراغ الموالي نديرو منزلقة ونرتفعو بغرزة ونزيدو نشكلو في الفراغ الموالي البيتيلا الثالثة ونزيدو البيتيلا الرابعة بنفس الطريقة، يعني رايحين نديرو 4 بيتيلات نديرو لهم غرزة البيكو كيما راكو تشوفو في الصورة. دوكا نرتفعو بغرزة واحدة نروحو للفراغ الموالي نديرو منزلقة نرتفعو بغرزة. دوكا في هاد اللي بقاو من الفراغات رايحين نديرو 5 أعمدة في الفراغات، ما نديروش غرزة بيكو، العمود الأول العمود الثاني العمود الثالث العمود الرابع العمود الخامس، نرتفع بغرزة نروح الفراغ الموالي ندير منزلقة نرتفع بغرزة ونكرر بنفس الشيء 5 عمود بلفة في الفراغ. البيتيلا الأخيرة نديرو في الفراغ 4 أعمدة، يعني كامل عندنا 7، الآن عندنا 6. الأخيرة رايحين نديرو 4 في هذا الفراغ، العمود الأول العمود الثاني العمود الثالث العمود الرابع، العمود الخامس رايحين نديروه في العمود الأخير كما راكم تشوفوا. العمود الخامس قلت لكم ديروا فوق هذا العمود، نرتفعوا ب3 غرز نروح نوصلوها بالدائرة في الفراغ الموالي،
نرتفعو ب3 غرز، هكا نكونو كملنا البيتيل الأولى. دوك رايحين نبداو نفس العمل اللي درناه ونوصلو البيتيلة التانية بالأولى. بعد ما ارتفعنا ب3 غرز نقلبو العمل. هادوك ال5 أعمدة اللي درناهم رايحين نبداو نخدمو فيهم. نروحو للعمود الأول نديرو عمود بلفة، نرتفعو بغرزتين فوق هادوك الأعمدة ال5، فوق كل عمود نديرو عمود بلفة ونفصلو بيناتهم بغرزتين. ارتفعت بغرزتين نروح للعمود التاني ندير عمود بلفة، نرتفع تاني بغرزتين، نروح للعمود الثالث ندير عمود بلفة، نرتفع بغرزتين، نروح للعمود الرابع ندير عمود بلفة، نرتفع بغرزتين، في العمود الخامس ندير عمود بلفة. هنا تحصلنا على 5 أعمدة. دوكا هنايا سابقا كنا درنا 6 سلاسل باش درنا، هنايا رايحين كيما راكم تشوفوا هنايا 6 سلاسل درناهم ودرنا الدور الموالي. هنايا رايحة نرتفع ب3 غرز، 1 2 3، نروحو البيتيلة الموالية في الوسط ديالها، نحسبو يعني العمود الأول الثاني في الثالث ندخلو نديرو منزلقة ونرتفعو ب3 غرز. هكا أنا درنا 6 سلسلة من 6 غرز وصلناها في البيتيلة السابقة. نقلبو العمل، نروحو للعمود الأخير اللي درناه نديرو فوقو عمود بلفة، وفي الفراغات رايحين نديرو 3 عمود بلفة ونفصلو بيناتهم بغرزة واحدة، وفي العمود الأخير نديرو عمود بلفة، نرتفع غرزة، نروح للفراغ الموالي ندير 3 عمود بلفة. هكا كيما راكم تشوفوا في الصورة، ان شاء الله تكون واضحة. يعني رايحين نكرروا نفس الخطوات السابقة اللي درناهم. كملنا هنا، ما نساوش العمود الأخير نديرو فوقو عمود بلفة، نرتفع ب3 غرز ونروحو نوصلوها في الدائرة في الفراغ، نديرو منزلقة، نعاود نرتفع ب3 غرز ونقلبو العمل، نديرو عمود مباشرة فوق العمود الأول. دوكا هنا رايحين نديرو في الفراغات هادو مع عمود بلفة ونفصلو بيناتهم ب5 غرز، نرتفع تاني ب5 غرز، 1 2 3 4 5، نروح للفراغ ندير عمود بلفة، هنا ارتفعت ب5 غرز، لحقت الأخير، العمود الأخراني في الرابع نديرو عمود بلفة. دوكا هنايا سابقا يعني في البيتيلة الأولى اللي درناها ارتفعنا ب8 غرز باش قلبنا العمل. دوكا رايحين هنا نرتفعو ب4 ونوصلوها في البيتيلة الثالثة هادي، نرتفع ب1 2 3 4. هنا رايحين نديرو عمود في البيتيلة هادي نحسبو في العمود الثاني، 1 2، ندخلو نديرو عمود بلفة، نرتفعو ب4 غرز، 1 2 3 4، نقلبو العمل، نروحو لأول عمود نديرو فوقو عمود بلفة، نرتفعو ب3 غرز وندخلو في الفراغ نديرو عمود بلفة.
نزيدو نرتفعو 3 غرز، نروحو فوق العمود نديرو عمود بلفة، نكملو بنفس الطريقة. خطرة في الفراغ وخطرة فوق العمود. هنا كملت العمود الأخير، ندير فوقو عمود بلفة، نرتفع ب3 غرز، نوصلهم بمنزلقة في الفراغ اللي في الدائرة، نرتفع أيضا ب3 غرز، نقلبو العمل. فوق العمود الأول رايحين نديرو عمود بلفة، وفي نفس المكان نزيدو نديرو عمود بلفة، نرتفعو ب3 غرز. فوق كل عمود رايحين نديرو عمودين بيناتهم 3 غرز. العمود الأول، العمود الثاني، نرتفع بوحدة 2 3، نروح للعمود الموالي ونكمل بنفس الطريقة حتى العمود الأخير، ندير فوقو عمودين بلفة. هنا كملت العمود الأخير، درت فوقو عمودين بلفة واحدة. دوكا هنا رايحين نزيدو نديرو نوصلوها في نفس البتيلة اللي درناها اللي وصلنا فيها سابقا، نحسبو في يعني الغرزة ما قبل الأخيرة. من هنايا رايحين نديرو عمود، نرتفعو ب4 غرز، 1 2 4، رايحين نديرو عمود بلفتين، يعني نلويو الخيط على الكروشيه 2 مرات، نروحو نحسبو في الغرزة ما قبل الأخيرة، ندخلو نخرجو من 2 الأولين، 2 الثانيين، 2 المرة الثالثة، ونرتفعو ب4 غرز، نقلبو العمل، نروحو فوق كل عمود نديرو عمود بلفة، وفي الفراغ نديرو 3 عمود بلفة. في الفراغ ندير العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، فوق العمودين عمود فوق كل عمود حتى نوصلو العمودين الأخيرين. هنا كملت الدور هذا، نرتفع ب3 غرز، نوصلهم في الدائرة، نعاود نرتفع ب3 غرز. نقلبو العمل. دوكا فوق العمود الأخير الأول هدايا راح ندير عمود بلفة، نرتفعو ب3 غرز، 1 2 3، اللي طلعنا منه ما نحسبوش، نحسبو 1 2 3، في الثالثة ندخلو نديرو عمود بلفة، نرتفعو ب3 غرز، نحسبو 1 2 3، ندخلو فيها نديرو عمود بلفة، نكملو كامل الدور بنفس الطريقة حتى العمود الأخير، العمودين الأخيرين، عفوا هنا بقاو لنا عمودين كيما درنا سابقا. هنا راح نرتفع بغرزتين ماشي 3، 1 2، وندير في العمود الأخير فوقو ندير عمود بلفة، نرتفع بغرزتين ونقلبو العمل، نخليو الفراغ الأول، نروحو الفراغ الثاني نديرو 3 عمود بلفة، فوق العمود الثالث نرتفعو ب3 غرز ونغلقو فوقو بمنزلقة نشكل غرزة بيكو، ونضيفو عمودين بلفة كيما درنا سابقا. هنايا نديرو 4 بغرزة بيكو،
واللي باقي نكملوهم عادي، وفي الأخيرة نديرو 4 والعمود الخامس نديروه فوق العمود الأخير. هنا راني درت 4 بغرزة بيكو، دوكا 4 3 رايحين نكملوها بلا غرزة البيكو، نديرو 5 أعمدة، العمود الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع، العمود الخامس، نرتفع بغرزة واحدة، راح الفارغ الموالي نثبتها بمنزلقة، نزيد نرتفع بغرزة، ننتقل الفارغ الموالي ندير 5 عمود بلفة. نعاد الفارغ الأخير ندير قلنا 4 عمود بلفة، العمود الأخير نديروه فوق العمود السابق الأخير. نرقد منزلقة ونعاودو نرتفعو بثلاث غرز، هكا كملنا البتيلة الثانية. رايحين نكملو بنفس الطريقة اللي درناهم كامل الدور حتى نلحقو الأخيرة. الأخيرة رايحين نديرو هادوك 4 بتيلات بالغرزة البيكو ونحبسو تما ونوريكم كيفاش نكملو نوصلوها مع الغرزة الأولى، البتيلة الأولى اللي درناها. هنا راني درت انايا 4 غرز، يعني 4 بتيلات بغرزة بيكو، ونوريكم كيفاش توصلوها مع الأولى كيما وصلناها هنايا. نبدأ على بركة الله. هنا راني درت غرزة في الفراغ، ندير العمود الأول، درت العمود الأول، العمود الثاني ما نكملوش نغلقوه ونلفو الخيط على الكروشي 2 مرات، نروحو البتيلة هذيك الأولى اللي درناها بهادوك السلاسل تاع 8 ندخلو في وسطها ونديرو هداك العمود بلفتين، ويبقاو لنا 3 في إبرة الكروشيه رايحين نخرجو منهم مرة واحدة. دوكا هنا نكملو نديرو العمود الثالث والعمود الرابع، ما نكملوش، نلفو الخيط خطرة برك على الكروشي ونروحو البتيلة الأولى في الغرز هادوك 8 ندخلو نديرو عمود بلفة، نخرجو من الزوج الأولين يكونو عندنا 3 الكروشي نخرجو منهم مرة واحدة. رايحين نزيدو نديرو في الفارغ هذا نكملو البتيلة، نديرو العمود الخامس، نرتفعو بغرزة، نروحو للفارغ الموالي نديرو منزلقة، نرتفعو بغرزة. دوكا هنا في الفارغ رايحين نديرو بتيلة تاني، نديرو العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، نكملو ونروحو البتيلة الأولى اللي درناها، نروحو لهادوك الغرز الارتفاع اللي درناهم 6، ندخلو نديرو منزلقة، نخرجو ديريكت. دوكا نروحو نكملو نديرو عمودين في نفس الفارغ هذاك، نكملو البتيلة الصغيرة. هناك عندنا 5، نرتفعو بغرزة، نروحو الفارغ الموالي نديرو منزلقة، نرتفعو بغرزة. هنا بقاتنا البتيلة الصغيرة الاخرانية، رايحين نديرو العمود الأول. هنا تحبو تكملو ديروهم 4 والاخرانية ديروها فوق العمود الأخير، يعني العمود الاخراني يعني ديروه فوق العمود الأخير وتكملو تغلقوها بالبرة ولا بالكروشي، ولا تحبو ديرو كيما درت انا تدخلو في هذوك الأعمدة ال5 اللي درناهم الأولين نديرو منزلقة،
يعني كل ما ديرو عمود في هاديك البتيلة الأخرانية تروحو الأعمدة ال5 اللي درناهم سابقا نديرو فيهم منزلقة كيما راكم تلاحظوا. ندخل في الغرز هادوك السلاسل اللي ارتفعنا بهم الأولين كامل تما اللي رايحة ندير منزلقة. اللي جاتها صعيبة كيما قلت لكم كملوا خدموها بشكل عادي 5 أعمدة. وهنايا رايحين نديرو منزلقة. ندير العمود الأخير. دوكا فهاد الفي اللي درنا في الغرزة الثالثة نديرو منزلقة. هنا ما قدرناش نقطعو الخيط ونسحبوه من الوراء كيما رايحة ندير. قطعت الخيط وسحبته نقلب العمل في هادوك الفي اللي كنا نوصله بالدائرة رايحة نسحب في الغرزة الثالثة هذاك الخيط ونخفيو الخيوط بالإبرة ولا بالكروشي. نتمنى هذا الفيديو يكون نال إعجابكم والشرح يكون مفهوم. إذا ما فهمتوش حاجة ما عليكم غير تكتبوها لي في التعليقات. و يعني الفيديو القادم راح يكون نابخون لي كبير على هذا. يعني لا تقريبا نفس الخطوات كاين حاجات اللي يتبدلوا فيه. هذا هو الشكل النهائي تاع النابخون. ان شاء الله يكون عجبكم. اذا عجبكم ما تنسوش تدعموني بجيم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. وهنايا كما راكم تشوفوا تقدروا تزيدوا له الحاشية اذا حبيتوا ولا العقاش بهاد الفراغات يعني كل وحدة والقود ديالها ولا تخلوه سامبل كيما راه. نقولكم الى فيديو اخر. سلام.